مثل ما تشوفون. طبعا هاي البيوت مستحيل كان احد يصلها بسنة 2020، قصدي 17 وسنة 23. اما حاليا باوعوا نروح مشي لان الجو صيف والقاع جافة، فمن هنا شهر ان شاء الله ما مستحيل احد يصل هنا. طبعا واحد يصور حتى الكبار يشوفون ويعرفون الاماكن، يحجون عنها، هم طبعا اكبر منا فيرشدون عنها ويقولون شلون كانت حياتهم القديمة والبسيطة، حتى احنا نتعظ ونحكي للاجيال القادمة. مثل ما تشوفون ما اعرف هنا شنو الصراحة. وهناك الجانب الثاني اللي من جهة دهوك. طبعا جيت قبل شهرين هنا، هذا كله كان مي، عبور كان صعب. اما حاليا ماكو اشكالات، بس هناك عندكم هذا البيت ما اعرف غرفة صعب الدخول لها. طبعا آخر شي نجي للمدرسة نختم بها إن شاء الله. نستمر معاكم إلى الجهة الثانية أو الأخيرة. عندكم هذا البيت أيضا. أيضا سنة 2017 هنا ما حد كان يقدر يجي. ما أعرف الصراحة شنو هذا مركز. مثل ما تشوفون. وهنا أيضا ما أعرف شنو دائرة كهرباء، ما أعرف، اللي يعرف يذكر لنا. هاي انتهت زمار. آخر شي عندكم المدرسة. هاي الجهة كلها كانت مي مثل ما تشوفون. جينا هنا قبل شهرين، شهر السادس، هذا كله مي.